السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وكنتمنى لكم التوفيق. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم واحد لي بروف ديال الجبر 2 بالنسبة لصحابي السيم او السيم اي اس 1. دونك بالنسبة للexercice 1, il dit que on a admis racine de 3 n'appartient pas à qui. دونك قبل ما ندخلوا لهذا التمرين كنصحكم تعرفوا لا بروف ديال racine de 3 n'appartient pas à qui كيفاش كنديروه، ولا بغيتو ندير لكم عليه واحد لا فيديو. En général, racine de n n'appartient pas à qui. فقولوا عليا في لي كومونتير. اي ار بلس محرومه من 0 بوان ايطوال عفوا فيرغول بوان، يعني واحد الجروب مزيان موني دو لا ملتيبليكاسيون ايجيال. لا ملتيبليكاسيون ايجيال شنو هو؟ يعني الضرب اللي كنعرفو مزيان، 2 في 3 تساوي 6 الى اخره. يتنسو groupe de R étoile point. C'est bon. Il soit un ensemble H est égal à A plus B racine de 3 tel que A et B appartiennent à Z. C'est bon. La première question, il dit que montrer que H muni de l'addition usuelle, les canarfos, يعني est-ce qu'il y a une addition usuelle ou une addition, par exemple, la somme directe. La somme directe كتكتب على هذا الشكل. La somme directe. مزيان. وهذا راه كيعطيك واحد الشرط مثلا موديلو 6 ولا موديلو، المهم كاينين التمارين ديالهم ويعني راه درتهم في الكور مزيان. لا سوم ايزيال هو هذا مثلا 2 بلس 3 ايكال 5، مي 2 بلس 3 ايسي. هنا لا كيقول لك واش موديلو 5 ولا موديلو 3 ولا موديلو كذا، المهم كيعطيك واحد الشرط. سي بون. قال لك مونطري كو اش مني دو لا دو لاديسيون ايزيال est un sous-groupe de R بلس. مزيان، يعني هنا فيه لا لوا بلس وهنا فيه لا لوا بلس. دونك pour la première question. Première question. Donc, pour montrer que H est un sous-groupe de R, il suffit de montrer quoi? ثلاثة ديال les axiomes اللي هما ثلاثة ديال العوارض اللي هما خصنا نمونطريو كو. المهم هادو بحال الا قلتي غديرهم في الوثائق ديالك ولا حتى الا درتيهم هنا ماشي مشكل. خصنا نمونطريو بلو ليليمون نوتر ديال R اللي هو بالنسبة لبلوس شنو هو؟ 0 appartient à H. وهذه الا بينا بانه ليليمون نوتر appartient à H راه كيعني لينا بانه H ديفيرون دو لونسومبل فيد. ها الاولى. الشرط الثاني شنو هو؟ كيل كو سوا واحد الاكس و y ابارتينا اش، سي بون، تيل كو اكس بلس y ابارتينا اش، يعني لا سوم. هاد لا سميتو هاد لا لوا، سي بون. ولا تروازيام اكسيوم هو كيل كو سوا اكس ابارتينا اش. اشنو بقى لينا؟ كاين لا سوم وكاين لو سيميتري. لو سيميتري ديال اكس، يعني بارابور هاد لا لوا شنو هو موان اكس، يعني خصنا نبينو بانه موان اكس ابارتينا اش. اكس بريم يا اما دير اكس بريم، ولكن امتى كنديرو اكس بريم؟ امتى كنديرو اكس بريم الاخوان؟ كنديرو اكس بريم الا خدامين مثلا في جي ايطوال. هاد ايطوال ما عرفناش واش هو زائد ولا ناقص ولا ضرب، مزيان. ولكن هنا عرفنا بانه راه خدامين هنا بلا لوا بلس، دونك بامكاننا نديرو موان. كنا خدامين بلا ملتيبليكاسيون غادي نديرو 1 سور اكس، او بيان اكس موان زين، يعني عرفنا بانه اكس هو لانفيرس ديالو موان اكس. الا خدامين بلس عرفنا بانه لوبوزي ديالو هو لانفيرس ديالو. سي بون، كنتمنى تفهموا. دونك خصنا نبينو هاد لي تروا اكسيوم. لاكسيوم الاول قلنا او دو ار شنو هو؟ او دو ار هو 0، وهو واش ممكن نكتبو على هذا الشكل؟ هي ممكن نكتبو 0 بلس 0 راسين دو 3 ياك. وهذا راه ابارتينا اش كار هذا ابارتينا اي كوا زد باردون، لانه هاد ا و بي هنا كيساوي صفر وبي كيساوي صفر، هادو خصهم ينتميو لينا للزد. وهذا حتى هو راه ابارتينا زد، دونك 0 ابارتين دو ou bien donc l'élément neutre de R qui est égal à 0 appartient à H, c'est-à-dire H différent de l'ensemble vide. Pour l'axiome تاني ياك، soit نقولوا soit x y appartient à H tel que ناخذ واحد deux éléments من H tel que quoi؟ tel que كيفاش كيتكتبوا هاد لي زيليمون؟ هما هادو A plus B avec A B appartient à Z، مزيان. donc x égale à A plus B racine de 2 racine de 3 pardon، ou y égale مثلا A prime plus B prime racine de 3 avec A كتبان لكم A B A prime B prime appartient à Z، يعني هذا وهذا وهذا وهذا، مزيان. نحسبوا دابا لا السوم. قلنا x plus y est égal A plus B racine de 3 plus A prime plus B prime racine de 3. هادشي غير الحساب راه ما فيه شي صعوبه، مزيان. نحاولوا نديروا هذا مع هذا A plus A prime plus نعملو هنا براسين دو 3 plus B prime racine de 3 comme ça A
ابارتيان زد ا بريم ابارتيان زد دونك لا سوم ابارتيان زد هذا ابارتيان زد يعني هذا كامل وهذا كامل حتى هو ابارتيان زد دونك كوا دونك هذا كامل ابارتيان اش لانه الهدف ديالنا هو هذا الشيء اللي كيكون هنا اللي هو هذا خص يكون تامي ابارتيان زد وهذا اللي كيكون هذا الجذر 3 خص يكون ابارتيان زد باش نقولوا هذا كامل ابارتيان اش بطبيعه الحال ابارتيان اش لانه دوز ليمون ابارتيان زد لا سوم ديالهم كيكونوا دون زد ما كيفوتوهاش مزيان دو x plus y appartient à h quel que soit x y appartient à h ها لا كونديسيون الثانيه درناها لا كونديسيون الثالثه سوا يعني خصنا نبينو بلي موان x appartient à h soit quoi x est égal à a plus b racine de 3 appartient à h avec a و b appartient à z هاد الشروط خصكم ديما ديروهم مزيان باش يعرف الاستاذ a و b الا كاين تمام الى اخره قلنا موان x شحال كتساوي لنا هي موان a plus b racine de 3 pardon اللي هي موان a plus موان b racine de 3 الا قلت لك a appartient à z واش موان a appartient à z ولا لا بطبيعه الحال هذا راه appartient à z وهذا appartient à z دونك سا appartient à h علاش هذا راه غير كوم واثق مزيان هنا الا قلت لك جوج appartient à z ياك واش موان جوج appartient à z appartient à z بطبيعه الحال z راه فيها زيرو فيها لي نومبر بوزيتيف ولوبوزي ديالهم يعني واحد ناقص واحد يعني الا كان واحد العدد بوزيتيف ابارتينا زد راه لوبوزي ديالو ابارتينا زد بحال بحال دو موان اكس ابارتينا اش كيل كو سوا اكس ابارتينا اش finalement h muni de l'addition usuelle est un sous-groupe pardon de R plus مزيان هذا الشيء بالنسبه لا كيسيون الاولى سي بون المهم غير لي كونديسيون تحطوا لي كونديسيون قدامكم وراه داك الشيء غيجيكم ساهل بالنسبه لا دوزيام كيسيون اشنو كتقول لنا لا دوزيام كيسيون قال لك سوا h appartient à x appartient à h montrer qu'il existe un unique couple AB appartient à z يعني a appartient à z b appartient à z tel que x est égal a plus b racine de 3 يعني قال لك بين لي بانه هذا الكوبل اللي يونيك دون h سي بون يعني l'élément x est égal à a plus b racine de 3 il est unique par exemple بمعنى الا قلت لك x خصني ندير هادشي في الوسط مزيان باش نعطيكم الجواب ديالك الا قلت لك مثلا a plus b racine de 3 est égal à مثلا a plus b prime racine de 3 راه هذه خص تعطينا بلانه a est égal à a prime et b est égal à b prime هذا هو l'unique x يعني وحيد سي بون خصنا نبينو بلانه دابا ننطلقوا من هذه وخصنا نبينو بلانه هذا الشيء محقق ليها كنتمنى تفهموا هاد لا كيسيون دونك pour montrer que il existe un unique un couple AB tel que x est égal à plus b racine de 3 il suffit de montrer يعني il suffit de montrer quoi que a plus b racine de 3 égale à a prime plus b prime racine de 3 implique que quoi a est égal يعني a est égal à a prime et ماشي او ماشي او et و b est égal à b prime المهم هاد جوج خصنا نلقاوهم هذا هو لونيسيتي ديال b سي بون ديال عفوا ديال هاد الكوبل او بي اشنو غنديرو دابا يعني ننطلقوا من هذه وخصنا نلقاو هاد لي دو ايكواسيون لي دو زيغاليتي مزيان قلنا a plus b racine de 3 est égal à a prime plus b prime racine de 3 اشنو كتعطينا نحاولوا نجيبوا هذه عند a يعني a moins a prime est égal à b غنجيبوا لهنا غادي تولي moins b ياك b prime نمشي معكم دقيقه b racine de 3 ياك implique que a moins a prime est égal نحاولوا نعملوا ب racine de 3 b prime moins b racine de 3 ياك الا قلت لكم نجيبوا هذه لهنا يقدر تقولوا لي ممكن ولكن لا الا كان كيساوي لي بي بريم راه زيرو ما يمكنش نجيبوا المقام امبوسيبل غادي يكون تما واحد الفورمان ديتيرميني شكل غير محدد دونك خصنا ندرسوا لي كا لا بروميير كا سي بي بي بريم موان بي ايكال ا زيرو سيتادير بي تيكال بي بريم يعني الا دينا هذه غنلقاو بلانو بي تيكال بي بريم مزيان قلنا a moins a prime غادي يساوي لنا زيرو سو كي امبليك a est égal à a prime سي بون يعني الا عندنا b تيكال b بريم غادي كنلقاو بلانو a est égal à a prime سي بون هذا هو لوكا الاول دوزيام كا
Deuxième cas شنو هو si b moins b prime différent de 0. C'est-à-dire que b prime différent de b. مزيان. اشنو غنلقاو؟ on obtient que a moins a prime est égal à نحاولوا نعاودوا لهذه racine de 3 implique que ايوا راه هذه دابا هذه ديفيرون دو 0 بامكاننا نجيبوها لهنا. دونك racine de 3 الا جبنا هذه لهنا شنو غنلقاو؟ a moins a prime sur quoi b prime moins b ياك. سي بون. هذا الاخوان راه ديفيرون دو 0 قلناها، يعني هذا ابارتينا اكوا هذا كامل بي بريم ابارتينا زد و بي ابارتينا زد هذه، يعني دونك هذا علاش كينتمي للزد كوا ايطوال. علاش ايطوال؟ ديفيرون دو 0. وهذا كامل ابارتينا زد ا بريم ابارتينا زد، دونك هذا ابارتينا الزد. ما عرفناش واش ايطوال ولا زد عادي، ولكن نديرو زد ديريكت. مزيان. وهذا شنو كيبان لكم فيه؟ هذا راه ان نومبر راسيونيل، يعني هذا نومبر راسيونيل شنو هو؟ بي سور كيو. مزيان. بي سور كيو سي بون، يعني هذا راه ابارتينا كيو. دونك سا هذا كامل ابارتينا كيو. اشنو كيعنينا؟ اشنو كتعنينا هذه؟ هذا كيساوي راسين دو 3، دونك تا راسين دو 3 راه كتنتمي لينا لكيو. لقينا واحد لابسورد، واحد الخطا، واحد لامبوسيبيليتي، يعني امبوسيبل هذا الشيء اللي لقينا. علاش؟ لانه في التمرين قال لنا هنا راسين دو 3 نابارتيان با ا كيو. دونك هنا غادي تقول ليه امبوسيبل ولا لابسورد ولا لا كونتراديك، اون اون كونتراديكسيون بحال سواء امبوسيبل ولا لابسورد ولا لا كونتراديكسيون. المهم كونتراديكسيون هادو كاملين راه كنقولوهم وحده، يكفي تقول وحده صافي. سي بون. دونك racine de 3 n'appartient pas à Q. دونك دو كوا لو كان الاول هو اللي صحدو a plus b racine de 3 est égal à a prime plus b prime racine de 3 implique que a est égal à a prime et b est égal à b prime. Finalement شنو غادي نقولوا؟ l'existence او لا l'unicité. Finalement l'unicité يعني هذاك l'unicité du couple AB qui appartient à Z au carré tel que quoi x est égal à a plus b racine de 3. يعني راه هذاك راه وحيد unique. C'est bon. دابا ننتقلوا la question 3. شنو كيقول لنا la question 3؟ نحاول نقراوه. Soit l'application f définie de h, donc h, pardon, l'application ديالنا il est défini sur h vers quoi? Vers r plus 0 moins 0، يعني محرومه من 0، ما فيهاش 0، يعني غادي نديرو غير ايطوال و بلس. مزيان. ولكن خصنا نديرو هكا، خصنا نديرو لي لوا ديالنا h موني دو كوا؟ موني دو لا لوا بلس. ها هو. ولكن هنا r بلس 0 خصنا نشوفو اش من لوا. مزيان. هنا دابا 100% ماشي هاد r هنا، وانما هنا خصنا نديرو لا مولتيبليكاسيون، لانه هنا فيه 3 على بويسونس a بلس b. 3 على بويسونس a بلس b هي هادي، راه هي 3 على بويسونس 3 على بويسونس b، يعني نفرقوا الاس. مزيان. يعني هنا فيه لا مولتيبليكاسيون، ما كاينش الجمع بيناتهم. سي بون. دونك هنا فيه لا مولتيبليكاسيون. اشنو قال لك هنا؟ مونطري كو اف est un homomorphisme de groupe. c'est-à-dire هنا l'homomorphisme رابيل، الا عرفتي غير لا ديفينيسيون راه صافي غادي تعرف الجواب. مزيان. رابيل اف l'homomorphisme هو التشكل. اف est un homomorphisme سي كوا سي اف، ولكن من زائد حتى للضربه. مثلا ندير لكم هنا اون جينيرال، نديرو هنا اف كتنطلق لي مثلا من جي ايطوال. شوفوا هنا ايطوال ياك فيغ جي بريم مثلا تي. شوفوا هنا الله يجازيكم بخير. اون جينيرال هادشي رابيلا اون جينيرال. دونك اف دو اكس كنديرو ايطوال ياك ايكال، خصنا نلقاو ليماج، وهنا كنديرو لا لوا اف دو اكس تي اف دو ايكغيك. مزيان. هنا دابا شنو خصنا نلقاو؟ يعني خصنا نلقاو بلانه هذا الشيء خصكم تلقاوه، يعني اف دو اكس بلس ايكغيك خصنا نلقاو بلانه يتيكال اف دو اكس مضروب اف دو ايكغيك. هذا هو لا
réponse de la question 3. Donc, on a, ou bien, le job هو هذا دابا مزيان, soit x est égal à a plus b racine de 3 qui appartient à h, ou quoi, et y est égal à a prime plus b prime racine de 3 qui appartient à h. مزيان, on a, يكفي تحسب هذه وتلقى هذه, صافي, هذاك هو الهدف. f de x plus y est égal. وشوف اف دو شنو قال لك هنا؟ اف دو ا بلس بي راسين دو 3 تيكال 3 على بويسونس ا بلس بي. كتاخذ غير هاد ا كتحط هنا زائد بي صافي. اف اكس شنو هي؟ هي ا بلس بي راسين دو 3 بلس y شنو هي؟ ا بريم بلس بي بريم راسين دو 3. مزيان. واش بامكاننا نديرو هادشي دابا ديريكت هنا ولا لا؟ واش بامكاننا نديرو 3 على بويسونس ا بلس بي وهنا نديرو 3 على بويسونس ا بريم بلس بي بريم؟ لا 100% لا. علاش؟ لانه خصك اولا يعني دير لي كويفيسيون ولا دوك الاعداد اللي ما فيهمش الجذر، اللي ما فيهمش يعني اللي ما فيهمش الجذر مثلا، يعني ما عندهمش دوك جذر 3، ويعني تهزل هذوك اللي فيهم جذر 3. مزيان. دونك هنا خصنا نديرو هكا، نجيبو ا مع ا بريم بلس عاوتاني هادي بلس بي بريم راسين دو 3. دابا هذا ما عندوش جذر 3 ها هو، وهذا عنده جذر 3 ها هو، يعني بامكاننا نديرو ديريكت. ما كتبانش مزيان. هذه دابا راه هي 3 ا شنو هي ا بلس بي ا بلس ا بريم بلس هذه بلس بي شنو هي بي بلس بي بريم بي بلس بي بريم. دونك ودابا بامكاننا نديرو ا مع بي زائد ا بريم بلس بي بريم. مزيان. الا بغينا نفرقوا هذا الشيء، يعني هذا بوحدو وهذا بوحدو، غادي بامكاننا نديرو 3 ا بلس بي لا ملتيبليكاسيون ولا لوا، خصك دير ليه نقطه هنا، يعني هاد لا لوا اللي كاين هنا. مزيان. 3 لانه هنا لي لوا راه تري امبورطون، خص تبين لي هاد البوان الى اخره. وهنا ا بريم بلس بي بريم، وهذه شنو هي اف دو ا بلس بي راسين دو 3. ها هي ما جبناهاش من ريوسنا، وانما راه كاينه هنا ا بلس بي هي 3 على بويسونس ا بلس بي هي ا بلس بي راسين دو 3 بي راسين دو 3. نفس الشيء بالنسبه لهذه شنو هي اف دو ا بريم بي بريم بلس. مزيان. وهذه شنو هي عاوتاني؟ هي اف دو اكس و اف دو y. دو اف دو اكس بلس y دو اف est un homomorphisme دو جروب، يعني كتنتقل من واحد الجروب لجروب دو جروب. سي بون. دونك هذا هو الجواب ديال السؤال الثالث. ننتقلوا دابا للسؤال الرابع. كنتمنى تفهموا هذا الشيء اللي درنا هنا. السؤال 4 شنو كيقول لنا؟ ديتيرميني لو كير دو اف اي ليماج دو اف. لو كير كتنطق عاوتاني لو نوايو. سي بون. لو كير دو اف. برومييرمون لو كير دو اف. لا ديفينيسيون دو لو كير دو اف نشوف. دونك هنا فيه دي رابيل ملي غنوصلوا لانجيكتيفيتي و سيرجيكتيفيتي، راه غادي نوريها لكم ان شاء الله، وغادي نفعكم مزيان وحاولوا تعقلوا عليها مزيان. سي بون. بالنسبه للانجيكتيفيتي ou bien le Caire on a, c'est bon, le Caire de f, le Caire de f est égal quoi par définition ديالو شنو هي x كناخذوا x اللي هو a plus b racine de 3 qui appartient à l'ensemble de départ. كناخذوا x بطبيعه الحال l'ensemble de départ tel que f de x égale l'élément neutre ياك ديال l'ensemble d'arrivée. شوفوا معايا دابا شنو هو ليليمون نوتر دو لونسومبل داريفي. هو ها لونسومبل داريفي هي هذه ليليمون نوتر ديالها شنو هو، وشنو عندنا هنايا؟ ها هي عندنا لونسومبل داريفي هي هذه لا ملتيبليكاسيون. شنو هو ليليمون نوتر ديالو؟ ار ايطوال بلس شنو هو بطبيعه الحال واحد. لا ملتيبليكاسيون ضرب ليليمون نوتر ديالو هو واحد. وبالنسبه للجمع يعني لا سوم لا ملتيبليكاسيون ليليمون نوتر هو زيرو. دونك نحاولوا نكتبوا هذه على هذا الشكل. هي x est égal à a plus b racine de 3 qui appartient à h tel que f de x ou bien f de a plus b racine de 3 est égal à combien 1. مزيان. هذه دابا باينه. نحاولوا نحلوا دابا هذه ليكواسيون. قلنا f de a plus b racine de 3 égal à 1 ياك. شنو كتعطينا؟ هذه راه عرفنا لا ديفينيسيون ديالها هي 3 على بويسونس a plus b. دونك 3 على بويسونس a plus b est égal à 1. مزيان. équivalent dire que
3 على بويسونس ا بلس بي، هذه شحال كتساوي؟ نقارنوها مع هذه، هي 3 على بويسونس كومبيان 0. مزيان، راه ساهله، 3 و 0 هي 1. علاش؟ باش نستخرجوا باش نستخرجوا ا بلس بي ايكال كومبيان. سي بون، بار ايدونتيفيكاسيون ا بلس بي ايكال كومبيان 0. 3 تساوي 3، ا بلس بي تيكال لا بويسونس. دونك ici b est égal ou bien a est égal à combien؟ moins b، ولا تقدر تقول ليه b est égal à moins a، بحال اللي بغيتي انت اللي عجبك يعني استعملوا. مزيان، نحاولوا نستعملوا هذه ولا هذه اللي عجبكم، راه نفس الشيء. نحاولوا نستعملوا هذه نيت، سي بون، لانه او عندك الحق تقول b est égal à moins a، وعندك الحق تقول a est égal à moins b. دونك لوكير دو اف، لوكير دو اف باردون، نحاول نمسح هذا الشيء. لوكير دو اف ايكال، دابا درنا بي تيكال موان ا تيكال موان بي، يعني بلاصه ا، شوف بلاصه ا غادي نديرو فيها موان بي، و بي هي بي راسين دو 3، سي بون. و افيك بي لاش كتنتمي؟ زد. كي تيكال نحاولو نعملو بهاد بي، اشنو غيبقى لينا؟ موان 1 بلس راسين دو 3 افيك بي ابارتينا ا زد. وهاد لو نومبر راه بامكاننا نكتبو على هاد الشكل. مزيان، المهم هادي غير واحد الكتابه ليسونسيال هنا، وهو تعرفوا كيفاش كتحددوا، ماشي هذا هو، هذا الشيء هو الهدف، وانما كيفاش غتوصلوا لهذا الشيء. مزيان، هذا هو الهدف. من هنا التالي هو اللي خصكم تفهموه مزيان، لوكير. وما تنساوش يعني لي مونوتر ديال لونسومبل داريفي اللي هو ان سي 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 سي، حتى كتلقى هذا الشيء. بغيتي تكتبوا على هذا الشكل مرحبا، ما بغيتيش من حقك، صافي. دابا غادي نمشيو ليماج. ليماج هذا هو دابا لو نوايو، ها هو لوكير. من هنا بغيتي تكتبوا على هذا الشكل ما كان حتى مشكل. مزيان، l'image de f. C'est bon. Par définition, l'image de f, on a l'image de f égale à combien? Par définition, f de x, avec x appartient à quoi? Toujours h. Là, اللي هي x شنو هي؟ a plus b racine de 3 avec a et b appartiennent à z. هذا الشيء راه ما جبتوش من راسي، ها هو. ليماج بار ديفينيسيون، هي باش نقولها لكم كاع، ليماج دو اف هي اف دو اكس تيغال، هي اف دو اكس افيك اكس ابارتين جي. جي هي لونسومبل دو ديبار، هنا لونسومبل دو ديبار هو اش. مزيان، دونك اكس هي ا بلس بي راسين دو 3 افيك ا و بي ابارتين زد، هي ا و بي ابارتين زد، ا بي ابارتين زد. مزيان، هذه اش كتساوي لنا؟ هي 3 على بويسونس ا بلس بي، هي هذه ا بلس بي. مزيان، مزيان، افيك ا بي ابارتين زد. وهاد ا بلس بي بامكاننا نجمعهم بواحد الفاريابل، بواحد الغيال اللي هو 3 مثلا بويسونس بي، افيك بي ابارتيان زد. بي هو ا بلس بي. مزيان، هذا هو ليماج ديال اف. هنا فاش غتحبسوا. مزيان، هادشي اللي كاين. ندوزو دابا لا كونكلوزيون ولا اون ديدوير. قال لك اف ايتي لانجكتيف سيرجكتيف. بطبيعه الحال راه ما حسبتوش هذا غير هكاك. لوكير كيتعلق بالانجكتيفيتي، وليماج كيتعلق بلا سيرجيكتيفيتي. نحاولوا يعني نجبدوا ورقه جديده باش نديروا لابارتي مواليه. مزيان، دونك اف ايتي لانجكتيف، اف ايتي لانجكتيف ديال انجكتيف. هنا دابا لا ريبونس وي او نو، يعني واش هي ولا لا. ماشي قال لك بين لي بانه اف انجكتيف، هنا قال لك واش اف انجكتيف هي ولا لا، وحده من الجوج. وقبل ما نديروا هذا الشيء غنعطيكم هذا الريزومي. مزيان، بالنسبه للانجكتيفيتي الاخوان، مثلا عندك واحد الاف كتنطلق لنا من جي ايطوال فيغ جي بريم ايطوال، نفس لا لوا، ولكن لي زونسومبل سون ديفيرونت. ها، وهذه هاد الجروب عندها لي مونيتور او، وهاد الجروب عندها لي مونيتور او بريم. مزيان، قال لك اف في انجكتيف كاينين جوج ديال الحالات اللي هما كيتستعملوا اون جينيرال. اف في انجكتيف ايكيفالون اف دو اكس تيغال اف دو غريك امبليك اكس ايغال ايغريك، يعني الا عندك هاد الشيء كيساوي هاد الشيء، دونك ما بداخل لا فونكسيون، يعني داك الشيء اللي درتي له ليماج خصو يتساوى. مزيان، ها الاولى. الثانيه، هاد الشيء اللي حسبتيه خصك تستعملو، مثلا حسبتيه بلا ما تمشي لهاد اللوكال الاول، لانه راه درتي شي حاجه قبل، شوف غير واش كتفيريفي لك ولا لا. قال لك في انجكتيف الوغ لو كير دو اف تيغال لي ليمون نوترا، لي ليمون نوتر ديالاش هو او، كون قلنا او بريم يعني ديال جي بريم، ولكن او هو ديال جي. نحاولوا نديروا هاد الشيء دابا. شنو خرج لينا في لو كير؟ شوفوا معايا لو كير دو اف، قلنا
شوفوا معايا لو كير دو اف ايكال شحال؟ ها هو لو كير دو اف هو بي، ياك؟ بي موان 1 بلس كذا الى اخره، هو بي موان 1 بلس راسين دو 3 افيك بي ابارتين ا زد. واش هادشي دابا كيساوي لينا ليليمون نوتر ديال جي. ليليمون نوتر ديال جي شنو هو؟ هنايا هو اش، يعني اش فاش كتنطلق لينا ها هو اتون اف كتنطلق لينا من اش تال شنو؟ تال ار بلس ايطوال. وبالنسبه ل او هو ليليمون نوتر ديال جي، بالنسبه لهنا دابا ليليمون نوتر ديال اش بارابور لاديسيون شنو هو؟ زيرو. واش هادشي الاخوان، هادشي دابا اللي لقينا هنا واش كيساوي لينا؟ زيرو بطبيعه الحال لا، لانه هنا فيه بزاف ديال الاعداد، لانه بي بارتينا زيد فيها زيرو، ولكن خص يساوي لك لو 5 لو طون زيرو، يعني ليليمون زيرو بوحدو هادي راه ديفيرون، هادي راه ديفيرون دو زيرو، راه فيها زيرو ولكن هادي فيها بزاف ديال الاعداد، فيها يقدر يساوي لنا بواحد، يقدر يساوي لي جوج، يقدر يساوي ثلاثه، يقدر يساوي زيرو نيت، ولكن ما فيها بزاف ديال الاعداد. مزيان. دونك قلنا لو كير ديفيرون دو زيرو اللي هو ليليمون نوتر، ليليمون نوتر ديال اش. الوغ من حقك تقول ليه الوغ اف ني با انجيكتيف. مزيان. هذه لا ميثود الاولى، لا ميثود الاولى. نقول لكم دابا لا ميثود الثانيه، ميثود 2. ميثود 2 غادي نحاولوا نستعملوا هذه اللي كنا عرفنا شحال هذه الى اخره. ناخذ واحد الاف دو اكس يتيكال اف دو يكريك. مزيان. قلنا الا كتلاحظوا معايا قلنا شوف هنا اف دو واحد العدد كيساوي لنا ديما كناخذوا او بي ا بلس بي. مزيان. الا بغينا نستخرجوا هنا زيرو، يعني واحد هذا يساوي لنا مثلا جوج وهذا يساوي لنا ناقص جوج، اولا هذا ناقص جوج هذا يساوي لنا جوج، يعني واحد كيساوي لنا لوبوزي ديال الاخر. مزيان. قلنا مثلا جوج موان دو راسين دو 3 ايكال شحال كتساوي لنا 3. كناخذوا هذا هنا وهذا اللي كاين هنا يتيكال 3 على بلس زيرو يتيكال مزيان. اي الا خدينا عاوتاني لاكس ديالو ناخذوا هنا موان 2 هنا جوج راسين دو 3 ياك شحال علاش غنحصلوا هنا موان 2 هنا بلس جوج، هذا هو ا هذا هو بي، ا بي يعني ا بلس بي، نفس الشيء هنا ا بي ا بلس بي. مزيان. هي 3 على بلس زيرو تيكال اشنو كنلاحظوا هذه كتساوي لنا هذه قلنا اف دو 2 موان 2 راسين دو 3 يتيكال اف دو موان 2 بلس 2 راسين دو 3 ياك. مي 2 moins 2 racine de 3 différent 2 moins 2 plus 2 racine de 3. واش هادشي اللي كاين هنا كيساوي لنا هادشي اللي كاين هنا؟ لا. دونك كوا؟ دونك اف ني با انجيكتيف ولا انجيكتيف. مزيان. مزيان. حيت شنو هي لا غولاسيون ديالنا؟ الا لقينا بلا انه اف دو اكس يتيكال اف دو يكريك، خص تعطينا بلا انه اف دو اكس اكس يكال ايكريك. هنا لا، لقينا بلا انه هادشي كيساوي لنا هادشي، ولكن داكشي اللي كاين لداخل ها اكس ها y. واش x égale y؟ لا، ما كيساويش لنا y. دونك ني با انجيكتيف. دونك في لي دوكا اف نون انجيكتيف. نمشيو دابا لا سورجيكتيفيتي. لا سورجيكتيفيتي اف سورجيكتيف. اف est-il quoi سورجيكتيف؟ لا سورجيكتيفيتي الاخوان جو بونس كاينه لا ميثود الثانيه، ولكن يكفي نركز لكم على هذه ليماج، يعني هذيك على ما اظن سهله شويه. مزيان. if est surjectif si l'image de f égale à g'. g' شنو هي؟ l'ensemble d'arrivée. ها هي l'ensemble d'arrivée الاخوان. l'ensemble d'arrivée هي r étoile plus. مزيان. يعني نشوفوا دابا واش ليماج قلنا ليماج دو f égale combien. شحال خرج لنا في ليماج دو f؟ ليماج دو f هي على ما اظن 3 على بويسونس b avec p appartenant z. خصنا دابا نبينوا بلا انه هذه واش كتساوي لنا ار ايطوال بلس. هذا هو الحاجه اللي خصك تبينها. مزيان. هذا دابا مازال ما عرفنا اشنو خصنا نديرو. دابا خصنا نديرو الريزونمون باغ لابسورد. هذه دابا ما عرفناش واش كتساوي، نسيبوزيوها بلانه هذا سيبوزون كو ليماج دو اف يتيكال ار ايطوال بلس. ياك. مزيان. شوفوا سواء عطاكم الاستاذ هنا راسين دو 3
ولا راسين دو 5 ولا راسين دو 2 ولا راسين دو 7 ولا اي عدد، راه نفس لا ميثود باش غتخدموا هاد الاجوبه كاملين. كونوا على يقين انه راه بحال دونك حتى هنا كونوا على يقين انه هذا الجواب دابا ديال ليماج دو اف راه نفس الشيء. يقدر غتلقاو مثلا لي سيتي ديالكم فيهم غاسين دو 2 وفي الامتحان عطاكم غاسين دو 3، يعني خصكم تفهموا لي دي كيفاش كيديروا ليها الناس مزيان. ان شاء الله غادي نشرح لكم. نحاولوا ناخذوا واحد العنصر هنا ونحاولوا نبينوه، لانه الا عندك واحد لونسومبل ايكال لونسومبل، يعني جميع لي زيليمون ديال هذا لونسومبل الي انكلو دون هذا لونسومبل، يعني حتى هما كاينين هنا. ناخذوا مثلا غاسين دو 3، هنا كيبان لكم غاسين دو 3، نحاولوا ناخذوا غاسين دو 3. عندكم جوج هنا اللي هو مثلا هذا الشيء اللي غيعطيكم هنا، حاولوا تاخذوا غاسين دو 2 مزيان. قلنا يعني سوا مثلا هذا فيه غاسين دو 3، قلنا سوا مثلا واحد الاكس، واحد سميتو x est égal à racine de 3 qui appartient à R quoi. Donc quoi هاد x qui est égal à racine de 3 راه appartient حتى هو à l'image de f. علاش؟ لان هذه كتساوي هذه، دونك x égal à racine de 3 appartient à l'image implique que هذا شنو كتعطينا ولا ايكيفالون. الا كان x appartient ولا racine de 3 appartient à l'image، يعني راه il existe، يعني غيتكتب لينا على هذا الشكل، يعني il existe un p appartient à z تلك هاد racine de 3 غيساوي 3 على بويسونس بي. مزيان. بحال الا قلت لك واحد ها اش، شوفوا معايا باش ما تقولوش منين جاب هذه اش تيغال كومبيان. ها هي ا بلس بي راسين دو 3 افيك ا بي ابارتينا زد. قلت لك خذ ليا واحد الاش، واحد الاكس ابارتينا اش، غتقول لي ودي اكس ابارتينا اش، دونك غادي تكتب لي على هذا الشكل. نفس الشيء ليماج، شوفوا معايا يعني على هذا الشكل هو ليماج دو اف تيغال 3 بي افيك بي ابارتينا زد. قلت لك اودي خذ لي واحد اكس ابارتينا ليماج، عافاك الله يجازيك بخير. قلت لك غتقول لي اكس تيغال 3 على بويسونس بي، بحيث يقدر بي يساوي 1 2 5 الى اخره. مزيان. وحنا دابا هو يعني اكس راه خديناها راسين دو 3 بي هي هذه. مزيان. باينه implique que il existe un p appartient à z tel que quoi، tel que نحاولوا نحيدوا هذا الجذر اللي هو غادي نرفعوا سي 2، يعني نحاول نمشي معكم دقه دقه. racine de 3 au carré égale 3p à la puissance 2. Donc il existe un p appartient à z tel que 3، هذا غيمشي لنا مع الراسين. هذه شنو هي 3 2p، لانه a à la puissance m à la puissance n à la puissance m هي a n fois m، la multiplication. مزيان. donc il existe un p appartient à z tel que 3 تساوي 3، دونك هنا شنو فيه واحد، دونك 1 est égal à 2p. 1 est égal à 2p équivalent dire que p appartient à z tel que p est égal à 1 demi. واش هذا الشيء صحيح؟ قال لك بي ابارتيان زد وكتساوي واحد على جوج، واش يعني هذه كتنتمي لها زد، واحد على جوج نابارتيان با زد، ولقينا بلانه حنا قلنا بلانه بي ابارتيان زد ولقينا كتساوي واحد على جوج، دونك هذا الشيء اللي كاين خطا ولا امبوسيبل. لي فغي سوا قولوها مزيان، امبوسيبل ولا لابسيرد ولا كونتراديكسيون. دو كوا دو racine de 3 n'appartient pas à l'image. دونك داكشي اللي افترضنا يعني داك اكس ما كينتميش لينا ليماج دو او بيان، دونك داكشي اللي افترضنا ماشي صحيح. افترضنا بلانه هذه كتساوي هذه، حنا خدينا واحد العدد هنا وما لقيناش هنا، دونك هذاك الشيء اللي افترضنا خطا. دونك شنو هو الخطا ديال تما؟ هو ليماج دو اف ديفيرون دو ار ايطوال بلس. وهذه الا كانت ديفيرون اشنو كتقول لنا القاعده؟ الا كانت كتساوي دونك هذا سورجيكتيف، ما كتساويش نون سورجيكتيف. فينالمون f n'est pas surjectif ولا surjectif. اذا هذا ما كان في هذا الفيديو، نتمنى تفهموا. وواخا طولت عليكم راه كنبغي نشرح لكم اون ديتاي. المهم كنتمنى لكم التوفيق، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.